السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم جميعا من قبل دار العروبة التابعة لمعهد الخليل الإسلامي ببهدرآباد كراتشي. معكم محمد رضوان سعيد النعماني، أقدم إلى خدمتكم اليوم درسا جديدا يتعلق بفن الترجمة. الدرس السابع. قبل أن نبدأ الدرس أرجو من سماحتكم أن تأخذوا القلم والكراسة واكتبوا كل كلمة حديثة وكل مصطلح جديد خلال هذا الدرس. وكما تعرفون أن العالم كله يعاني أزمة ومصيبة كبرى باسم فيروس كورونا، فالناس كلهم حوصروا في البيوت، وهناك فرض حظر التجوال في الدنيا كلها. ففيروس كورونا إنه أزمة وكارثة كبيرة بالنسبة إلى الإنسانية، فنسأل الله تعالى العافية من هذا الوباء ونستغفره ونتوب إليه. ففي مثل هذه الحالة يجب علينا أن نستغل الأوقات الفارغة. فطلاب المدارس العربية وكذلك كل من يعتني باللغة العربية يمكنه أن يطور صلاحياته، لا سيما في لغة الإعلام. نبدأ الدرس. الجملة الأولى: فرانس حجاب کے بعد حلال گوشت پر پابندی کے لیے بحث شروع. فرانس فرنسا، حجاب بمعنى الحجاب، حلال گوشت اللحم الحلال، پابندی بمعنى فرض الحظر أو المنع، پابندی، بحث شروع، باحثات. فعند الترجمة على مستوى الجرائد العربية نقول: فرنسا مباحثات بشأن منع اللحم الحلال بعد فرض الحظر على الحجاب. الجملة الثانية: فرانس کوئی اسلامی ملک نہیں کہ پورے ملک کو حلال گوشت کھلایا جائے، طریقہ ناقابل قبول ہے، صدارتی امیدوار. فرانس بمعنى فرنسا اسلامی ملک نہیں، لیست دولتا اسلامیتا، حلال گوشت کھلایا جائے یعنی تناول او اکل اللحم الحلال، طریقہ المشروع ناقابل قبول ہے. غیر مقبول لا يقبل، صدارتی امیدوار، مرشح الرئاسة الفرنسية. مرشح الرئاسة الفرنسية يقول: فرنسا ليست دولة إسلامية حتى يتم إجبار شعبها على أكل أو تناول اللحم الحلال، لا نقبل هذا المشروع. الجملة الثالثة: کوئٹہ دھوبی کی دکان میں گھس کر دہشت گردوں کی فائرنگ، 8 افراد جاں بحق. کوئٹہ دھوبی کی دکان، دھوبی بمعنى قصار، دکان یعنی مغسلہ، گھس کر، داہم یداہم مداہمتاً گھس جانا، دہشت گرد الارہابیون، فائرنگ اطلاق النار او فتح النار، 8 افراد جاں بحق ہونا مقتل، 8 افراد 8 اشخاص. الترجمة على مستوى الجرائد العربية. کوئٹہ: الإرهابيون داهموا القصار في المغسلة وفتحوا النيران التي أسفرت عن مقتل 8 أشخاص. الجملة الرابعة: سپریم کورٹ کو نظر ثانی کا اختیار ہے، پارلیمنٹ آئین سے متصادم قانون نہیں بنا سکتی، چیف جسٹس. سپریم کورٹ، المحکمة العلیہ، نظر ثانی، اعادة النظر، اختیار بمعنى صلاحیہ، پارلیمنٹ برلمان، آئین سے متصادم قانون بنانا،
تشریع قوانین تتعارض مع القانون أو مع الدستور. چیف جسٹس كبير القضاة. فالترجمة على مستوى الجرائد العربية: كبير القضاة يقول: تتمتع أو تمتلك المحكمة العليا بصلاحيات إعادة النظر، وليس من صلاحيات البرلمان تشريع قوانين تتعارض مع الدستور. الجملہ الخامسہ: کوئی شخص قانون سے بالاتر ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا. بار بار آئینی بحران کا باعث پارلیمنٹ سے وابستہ توقعات پوری نہ ہو سکی. کوئی شخص قانون سے بالاتر ہونے کا دعویٰ. قانون سے بالاتر ہونا الترفع علی الدستور و علی القانون. دعویٰ کرنا لا يدعي، لا يمكن لأحد أن يدعي. بار بار آئینی بحران. ازمات الدستور المتکررہ. آئینی بحران ازمات الدستوریہ او ازمات الدستور بار بار المتکررہ، اس کے باعث پارلیمنٹ سے وابستہ توقعات پوری نہ ہو سکیں. یعنی هذا خیب او تخیبت بسببه الآمال المرتبطة مع البرلمان. الترجمة على مستوى الجرائد العربية: لا يمكن لأحد أن يدعي ترفعه على الدستور. الأزمات الدستورية المتكررة خيبت الآمال المرتبطة مع البرلمان. الجملة السادسة. هذه الجملة تتعلق بالجملة السابقة. عدالتی نظر ثانی کا مقصد عوامی نمائندوں کے اختیارات کے غلط استعمال کا جائزہ لینا اور قانون و آئین کے مطابق شہریوں کے ساتھ منصفانہ سلوک کو یقینی بنانا ہے. پارلیمنٹ کے وفد سے گفتگو. پارلیمنٹ کے وفد سے گفتگو چیف جسٹس نے کی. عدالتی نظر ثانی اعادت النظر. اعادت نظر المحکمہ، اس کا مقصد الغرض من هذا عوامی نمائندوں کے اختیارات. صلاحیت النواب. عوامی نمائندے نواب یعنی صلاحیات نواب البرلمان، ان کے غلط استعمال کا جائزہ لینا. التأکد من سوء استخدام. سوء استخدام غلط استعمال. اور قانون و آئین کے مطابق وفق الدستور وفق القانون شہریوں کے ساتھ منصفانہ سلوک. شہری المواطنین المواطنون منصفانہ سلوک. المعاملہ العادل یقینی بنانا. التأکد یقینی بنانا تحقیق. پارلیمنٹ کے وفد سے گفتگو. الحدیث مع وفد برلماني. الترجمة على مستوى الجرائد العربية: صرح كبير القضاة أثناء حديثه مع وفد برلماني الغرض من إعادة نظر المحكمة التأكد من سوء استخدام صلاحيات النواب والتأكد من تحقيق المعاملة العادلة مع المواطنين وفق الدستور. الجملہ السابعہ. سونامی سے ملک میں انقلاب آئے گا، ہم نے سب کو آزما لیا. تحریک انصاف. سونامی تسونامی ملک میں انقلاب آئے گا، یعنی تسونامی تمہد الطریق الى الثورہ. ملک فی البلد فی البلاد، ہم نے سب کو آزما لیا. جربنا الجميع. تحریک انصاف. حركة الإنصاف تدعي أو تقول. ترجمة على مستوى الجرائد العربية: حركة الإنصاف تقول تسونامي تمهد الطريق إلى الثورة في البلاد، لقد جربنا الجميع. الجملة الثامنة. نون لیگ نے مجلس عاملہ کا اجلاس بلا لیا، مختلف پارٹیوں سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر گفتگو کریں گے. نون لیگ الرابطۃ الاسلامیہ یعنی مسلم لیگ نون
الرابطة الإسلامية جناح نون. مجلس عاملہ المجلس التنفیذی اجلاس جلسہ. مختلف پارٹیوں سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ بمعنی ضم المقاعد گفتگو کرنا یعنی المباحثة والتحدث مع القوى السياسية المختلفة. فالترجمة على مستوى الجرائد العربية. دعت الرابطة الإسلامية جلسة للمجلس التنفيذي. نون لیگ نے مجلس عاملہ کا اجلاس بلا لیا. سوف نتحدث مع مختلف القوى السياسية لضم المقاعد. الجملہ التاسعہ. JUIFA نے مرکزی مجلس شورا کے اجلاس میں نگران سیٹ اپ پر دو ٹوک فیصلہ سنا دیا. JUIFA جمعیت علماء اسلام. فا مرکزی مجلس شورا. مجلس الشورى المرکزی اجلاس جلسہ. نگران سیٹ اپ الحکومہ الانتقالیہ دو ٹوک فیصلہ. القرار الحاسم سنا دیا. ابلغ یبلغ ابلاغ باخبر کرنا سنا دینا. الترجمة على مستوى الجرائد العربية. أبلغت جمعية علماء إسلام عن قرارها الحاسم بشأن الحكومة الانتقالية في جلسة مجلس الشورى المركزي. الجملة العاشرة. جماعت اسلامی کا تحریک انصاف سے رابطے مل جل کر مہم چلانے پر غور. الجماعت الاسلامیہ تحریک انصاف سے رابطہ. رابطہ بمعنی اتصال یعنی الجماعت الاسلامیہ انہا تجری اتصالا مع حرکت الانصاف مل جل کر مہم چلانے پر غور. تفکر يتفكر تفكرا. الجماعة الإسلامية إنها تتفكر في القيام بحملة انتخابية مع حركة الإنصاف. الترجمة على مستوى الجرائد العربية. الجماعة الإسلامية تجري اتصالا مع حركة الإنصاف وتتفكر في القيام بحملة انتخابية معها. إلى هنا قد انتهينا من هذا الدرس، فنرجو منكم أن تكرروا الاستماع إليه. قبل أن أستأذنكم أرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء. دمتم ممتعين ودمتن ممتعات.